اهلا بيكم في فيديو جديد. النهارده معانا شخصيه جديده، فيلا بينا نبدا. يلا بينا. لو تصير شمسنا هذه سواد، لو تكون أرضنا كوم رماد، لو أخاف شعبنا تحت الزناد، لو يظنوا أننا جمع وفاد، قسمان قسمان قسما يلقوننا في كل واد، حينها ستعتلي رايات تلك رايات الجهاد. طارق ابن زياد واحد من ابرز القاده العسكريين في قلب الاسلام، ويعتبر رمز للشجاعه والايمان. في سنه 711 ميلاديا قاد معركه تاريخيه لفتح الاندلس، واللي هي واحده من اهم الاحداث في التاريخ الاسلامي. طارق ابن زياد مش كان مجرد قائد شجاع عسكري، لكن كان رمز للتضحيه والاصرار في خدمه الاسلام. معركه جبل طارق غيرت مجرى التاريخ وفتحت الاندلس للاسلام، ومن هنا اسم طارق ابن زياد بقى معنى للبطوله والشجاعه. طارق ابن زياد اتولد سنه 670 ميلاديا في مدينه طنجه شمال افريقيا، واللي هي دلوقتي جزء من المغرب. كان من اصل امازيغي، ووالده كان من اسره عسكريه، رغم انه ما كانش من عيله كبيره قوي في السلطه، لكن نشأ في بيئه عسكريه، وده خلى عنده استعداد كبير قوي انه يكون قائد عسكري كبير. طارق اتربى في جو ديني وعسكري، وكان عنده شغف كبير بالفتوحات. طارق بقى كان عنده موهبه عظيمه في تنظيم الجيوش وقيادتها. بدأت رحلته في جيش المسلمين في شمال افريقيا، وظهر اسمه كقائد قوي، وده كان تحت اشراف موسى بن نصير، وده كان والي شمال افريقيا في الوقت ده. موسى بن نصير كان لاحظ مهارات طارق في الوقت ده، وعينه امير على جيش المسلمين في المنطقه دي. طارق بدأ يكسب خبرات كبيره، زي ما بنقول كده، خلاص بدأ يحارب مع الروم وبدأت الحروب، فبالتالي بيكسب خبرات، وده اللي خلاه واحد من ابرز القاده في الجيش الاسلامي. سنه 711 كان طارق قائد الحمله العسكريه اللي ارسلها الخليفه الاموي لفتح الاندلس. الخليفه الاموي في الوقت ده كان الوليد ابن عبد الملك، رغم ان جيشه كان صغير مقارنه بالجيش الثاني. كان الملك رودريك القوطي كان تقريبا عنده حوالي 100,000 جندي. طارق بقى كان عنده تكتيك عسكري كده مختلف شويه، راح لسواحل الاندلس عن طريق مضيق جبل طارق، وعمل هجوم قوي جدا على مملكه القوط الغربيه، ودي كانت في معركه وادي لكه، المعروفه كمان بمعركه القصر الكبير، وحقق انتصار كبير قوي على الرغم ان عدد الجنود ما كانش في صالحه خالص. طارق كان عنده القدره الكبيره على ان هو يعمل مخطط وينفذه ويعمل تكتيك ويطبقه، استخدم السرعه واكيد عنصر المفاجاه، وده خلى جيشه يحقق انتصارات ضخمه جدا. وواحده من اشهر مواقف طارق الخطبه اللي قال فيها: البحر وراءكم والعدو امامكم فماذا انتم فاعلون. ودي كانت دعوه كبيره وذكيه منه، اللي هو انت قدامك يا تقاتل وتنتصر، يا اما هتستشهد، فيا تعيش يا تموت. بعد ما فتح بقى الاندلس، دوره ما وقفش ان هو مجرد قائد عسكري وخلاص، لكن كمان كان حاكم، اشتغل على الامور الماليه والعسكريه، وكان مهتم جدا بتعليم المسلمين الجدد في قلب الاندلس، وده اللي خلاه ياسس مدارس ومراكز تعليميه. رغم بقى انتصاراته العظيمه، العلاقه اتوترت ما بين طارق بن زياد وموسى بن نصير. طب دي اتوترت امتى؟ اتوترت بعد ما طارق فتح الاندلس. لما رجع طارق وهو منتصر لدمشق، حصل خلاف بينه وبين موسى، وده بسبب اللوم اللي وجهه ليه موسى على النجاح الكبير. الخلاف ده وصل ان هم حكموا طارق وطردوه من قلب دمشق، لكن كل ده ما اثرش على ارثه الكبير والتاريخي في خدمه الاسلام. عشان نيجي في سنه 720 ميلاديا طارق يتوفى، وده بعد ما عانى من الطرد والاضطهاد، لكن ارثه العسكري اللي سابه لسه موجود ومكتوب في قلب التاريخ الاسلامي. طارق بن زياد مش بس كان قائد عسكري، لكنه كان رمز للامه الاسلاميه. فتحه للاندلس كانت مجرد بدايه لفتوحات تانية كتير جت بعده، وده لايمانه وشجاعته وذكائه العسكري، عشان يكون واحد من انجح واعظم القاده العسكريين في التاريخ الاسلامي. بس كده، اشوفك الفيديو الجاي. سلام. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.